Le problème, c'est toujours تدور عليها. Le premier problème, c'est le capital humain, la qualité des dirigeants. Que ce soit au niveau de l'entreprise, que ce soit au niveau de l'entreprise publique, que ce soit au niveau politique. La qualité des هذا هو الاساس. وتقولوا لي الثقه، نديرو بصراحه، وكي بغيتو الثقة لما تتسمع هذا تيضرب في هذا وهذا تيجرشر في هذا وهذا تيخرج تعمل تصريح ولا تعاود تصريح بالضوء، كي بغيتي l'investisseur يعمل le risque؟ كي بغيتي يعمل le risque؟ قبل ما تدوي على الاقتصاد او تدوي على الماليه، دوي على السياسه. هادو la fraude fiscale, l'évasion fiscale bat son plein. انا تنجي في الدار ديالي، gouverneur البنك المغربي، تنجي في الدار ديالي، صافي، شي حاجة من اول ما توقف مع la facture، بلا facture. قلت له عندك الزهر حيت gouverneur ما لقيتش بلا facture. هذا الواقع هو هذا اللي عايشين المسلمين. راه il y a au niveau de l'évasion et de la fraude fiscale quelque chose d'invraisemblable وكل شيء مشبك. Si vous ne résolvez pas le problème de l'humain et de la qualité de l'humain, si vous ne résolvez pas le problème de l'équation politique, si vous ne résolvez pas le problème de la gouvernance dans sa globalité, غير تنطبلوا في الماء. لذا ما يمكنش تعطي بلا مقابل، ما يمكنش. اليوم اذا عطيتي شي حاجة خص المقابل. Vous voulez, sur le plan social, qu'on discute، خصك تكون انت داخليا التفكير ديالك، ماشي انا نقولها لك، في la structure mentale ديالك تدخل que je travaille pour le Maroc, pour que le Maroc soit aussi compétitif. خصها تدخل، ماشي حساب سياسي او انا خصني نبقى او خصني تكون la clientèle ديالي او الى اخره. هادشي دزناه. الا بقيتي هكذا ما غادي ننجحوش، ما ننجحوش بكل امان. ملي تقولوا لي هذه هي التجربة اللي عشنا. انا دابا غير قلت لي البنوك، انا هنا عندي نتائج الاستقصاء الذي انجزه البنك الدولي حول المقاولات في 2019 بالنسبة للمغرب. معيقات تمويل المقاولات بالمغرب 2019، في اول مرتبه الفساد 15.5%، نسبة الضريبة 15.2%، الإجراءات الضريبية 14.2%، القطاع غير المهيكل 9.1%، النقل 8.7%، الأراضي 6.7%، الكهرباء 6.3%، الولوج التمويل 4.3%. 2019، Banque mondiale. الرشوة هي الاولى. Mais c'est normal. تعرف علاش نقولوا شنو هي الرشوه؟ C'est la négation de l'État de droit، لان تطبق القانون حسب الوجه. سي عبد الله، الله الا وجهه مزيان، سي الكل مع سيدي يخرج مع الباب، وهذا الوجه هذا ما ضربوا الله اللي جالس هنايا. ولكن التجربة هذا العبد من ال plan structurel اللي قلت، كيف قالوا هذاك، اذا كان الكذب ينجي الصدق انجى. المغاربة قول لهم الحقيقة ولو مرة، ولكن كون منضبط مع داكشي اللي تتقول. بالله تعملك فوق راسك، واخا ما تبقاش في المسؤوليه. خذوها مني بالله، واخا ما تبقاش في المسؤوليه، الا كانت عندك المصداقية ديالك الا تعملك هنا. بطبيعة الحال اذا تتكذب عليهم هذاك شكل اخر. وقابلينها، وشعب من ابدع ما يكون تيحمد الله، تقول لك اسيدي ربي فرق رزق، والحالة اللي صعيبة غادي ربي يسهلها من بعدها. واش انا قلت جلاله الملك الله يرحمه، قلت له هذا الشعب بالكرامه ديالو. قال لي تسمعني فيها؟ قال له شوف منين دزنا، شحال ديال الجفاف و les taux d'intérêt à 21 في ذاك الوقت، البترول في 30 دولار في ذاك الوقت، وحنايا presque à genoux وعندنا الصحراء. قلت له دخل شي واحد اهتك العرض شي واحد ديال شي واحد، دخل شي واحد قتل شي واحد. هذا هي الكرامة ديالو، ولكن خصنا نصونوا الكرامة ديالو. اذا هذيك هي الخلاصة التالية اللي قلت لك، ماشي معناها السياسيين كل واحد يكون عنده اتجاه، ولكن تكون نيه حسنه واللي تقول عملوا، وذاك الساعات الكمال على الله.